اي واحد هضر فيا بالخايب ولا قال فيا تعليق واحد، اقسم بالله ما نسمح لك غدا قدام الله. والله تنوقف حداك وغادي نقتص منك، حيت ظلمتيني واحد الظلم اللي ما يمكنش تحسينا به. راه قلبي من داخل كيتقطع. انا في الاصل ديالي ما عمرني خرجت بكيت السوشيال ميديا ولا خرجت كنتخنن عليكم، عمرني. ولكن باش الواحد يحط الفيديو ديالك في الجروبات وكلشي كيزبل فيك وكلشي تيقول فيك كلام اللي هو ماشي فيك، اقسم بالله الله ياخذ الحق. مشينا للدوار الرابع اللي مشينا ليلو، مشيناش دوار ولا جوج ولا ثلاثة، الدوار الرابع اللي كنديروا الكاميون، حطينا كلشي، طلعنا كنصوروا الديور اللي مهرسين غير باش الناس يعرفوا حنايا فين مشينا، واش هاد الدوار متضرر ديال بصح ولا لا. كنلقاو واحد الدار دخل السيد، خرجنا التفاح قالنا كولوا صدقه على المراة مسكينة اللي توفات. انا على نيتي كنصور فيديو، قلت لكم كنعاود لكم القصة كيفاش وقعت، ولكن بنادم ولد الحرام تيهز الفيديو وتيحطو في page ديالو وتيجي يعاير فيا. هذوك البشر كامل نتوما غادي نتابعكم في المحكمة الالهية ماشي في الدنيا. والله القسم الا كانت سرعة هادشي بزاف. ناس تيصيفطوا لي كيقولوا شوف زرا تيعايروك، انت طالعه ضربه طوموبيلتك مبدله روايد كاملين مهرسه ال pare-chocs، غير باش نوصل عند الناس في الدواور باش يجي بنادم يدعي فيا ويقول لي انت بنت الحرام، نتوما كتركبوا على الموجه. حبسي في الموت، في الموت. واش الناس ما كيخرجوش حوايج صداقه؟ واش في الموت ما كيخرجوش حوايج ديال الميت صداقه؟ الماكلة صداقه؟ كسكسو من فلوس ومن فلوس الميت كيديروا الصدقة وكيخرجوا الناس كياكلوا الحوايج ديال الميت. داك الساعة كيتعطاو الناس اللي في الجنازة، كيتعطاو ليه الحوايج. عرفتي علاش عطاكم؟ صدقه عليه، صدقه عليه. كلنا كلينا من داك التفاح، والناس ديال الدور اللي كانوا جالسين حدانا كلهم كلاو من داك التفاح وكيترحموا عليها. الله ياخذ الحق. بكينا عليها.